السلام عليكم خوتي، j'espère راكم ملاح. خوتي، petite vidéo على واحد الانسان. خوتي، البارح درت فيديو صغيرة نحكي على CRB، لكم félicitations كي ربحتو، مبروك عليكم، يميريتيوها، لعبوا مليح، لعبوا بالون، لعبوا مليح. وقلت لهم شغل كي اللي نحيتونا واحد الصداع تاع واحد 20 سنه. تسمى شغل كان نربحوا مولوديه باك ما كارثة يا اخو، اقسم بالله غير كارثه، parce que ماشي حاجة اللي ما سهلات، ماشي عيب هاد يا اخو. les supporters تاع مولوديه كانوا يحرقوا، ماشي غير الحريق، الهضرة هكذا. déjà راهم تخباو، ما كانش ni في تيك توك ni في الانستا. l'essentiel داروا فينا مزية CRB، اقسم بالله غير درتو فينا مزيه. راكتو déjà هكا ومازال الهضره. واحد رد لي في فيديو، ما فهمتش انا، دار لي فيديو قال لي باللي زعما انت واش دخلك، وبالطياح بالسبان قال لي انت JSK واش دخلك مولوديه و CRB؟ دخلني خو، هذه coupe d'Algérie يا خو، coupe d'Algérie هكا، وانا دخلني هذا الاولى. وانايا les équipes تاع l'Algérie كاع نحبهم، غير مولوديه، parce que والله ما عبادي، ماشي جنس، ماشي l'équipe، les supporters، parce que انا شوف انا déplacé على بالي اش كاين. حاجة deuxième، انا والله غير CRB نهار كي يلعبوا coupe d'Afrique نتفرج les matchs تاعهم ونتفرجهم شغل قلب ورب، شغل JSK يتلعب. واسمو l'USMA نهار داو، كي داو العام اللي فات، كي داو la CAF، اقسم بالله خرج défilé défilé، فرحان فرحان، فرحت يا فرحت لهم. علاش يا coupe d'Afrique؟ وعلاش هما يرفدوا العلام تاع الجزائر هكا؟ انا عندي هذا ال principe، انا عندي هذا ال principe شغل في راسي، n'importe كتلعب كيف تلعب مولوديه كتلعب coupe d'Afrique، والله العظيم غير نحبهم يخسروا. ما صح معليش، ما دخلكش فيا، انا ما نحبش المولوديه، بين تحب ولا تكره، parce que ماشي عباد وحاسبين رواحتهم. وكي تلحقوا زعما حاب تحكي معايا les titres ما تقدرش تحكي معايا les supporters، ما تقدرش تحكي عليا، تحكي معايا comme supporter ما تقدرش، ماشي مربي انت. تحكي معايا كيما تحب تحكي معايا ما تقدرش. نريد نقول لك انتوما حقارين، حاجة جوز، ما كاش جنس حقار كيما مولوديه هكا. وشكون تحقروا انتوما؟ تحقروا غير هذوك مساكن اللي ما كاش كاع. انتوما تترجلوا غير في العاصمة كما نقول، هاي اغنية ديالكم déjà سوا سوا طاحت معاكم العاصمه. تعرضوا هنا غير في العاصمه، غير في Alger، غير في Alger centre تعرضوا. هذا ما كان تخرجوا منا ولا منا تدوا السقله. الحاجة الاولى انتوما تحقروا غير وتشوف مساكن عاقلين مربين وكذا، ناس ما مساكن، فهمت كيفاش، مقرا كذا منا. انتوما في تيزي وزو، جو تيزي وزو كي الوليات، قسما بالله غير كي الوليات في تيزي وزو. الهضرة ما تقدروش تهضروا في تيزي وزو، هذه انا حاضر فيها، ماشي تما انايا، فهمت كيفاش؟ نديبلاسي على بالي واحد لو دوك مانيش نديبلاسي، c'est bon كبرنا شوية هكذا، خدمة منا، مانيش نديبلاسي بزاف، ماني نتبع. اقسم بالله غير تدخلوا لتيزي وزو غير كي الوليات، ما ضاماش ما ضامه ما ضامه هكا. الهضرة ما تقدرش تهضر، تريح تستنى كي الكلب وتدخل تفرج الماتش تاعك وتسكت وتروح. تهضر انت في تيزي وزو اقسم لك بالله ما تقدر تهضر وما تقدر تتنفس، ولا تهضر زعما نقولوا في عنابه ولا في قسنطينه ولا تقدر تهضر، ما تقدرش، ما تقدروش تهضروا نتوما. نتوما هنا في Alger برك. هذا باش تهضر تاع JSK وتهضر على supporters تاع JSK، les supporters تاع JSK مربيين عليك، والله العظيم غير مربيين عليك، وحنا نحبوا كاع les équipes. بصح نتوما انت جيت تهضر عليا انا، ما تقدرش تهضر عليا. حاجة هذه حاجة deuxième، والله غادي نعاود لكم نبارككم ديال CRB، ça fait plaisir الشباب، مبروك عليكم. وانت باش تهضر على القبايل، تهضر على JSK، تغسل فمك شريكي يا الخانز يا الغامل. شوف فاش راك، شوف واش داير، فهمت كيفاش؟ باش انت تهضر على JSK، تهضر على supporters تاع JSK، واش دخلك؟ دخلني هنايا ولا كش ما عندك ولا ماشي مشكل خو، ارواح ارواح، ماشي كاع problème. حنا تعرفنا، حنا قبايل عندناش مشكل. وحنا JSK وين يروحوا نيفهم طالع، وين نروحوا نيفنا، وين نروحوا نديبلاسيو نيفنا، وما نديروش المشاكل. بصح كي تحب زعما تدنا ولا صدقني غير ما تقدرش يا وراكم على بالك تعرفوا هكذا. l'essentiel العام الجاي في تيزي وزو راح تفهموا بزاف صوالح. سي زعما سي طرطق سي طردقوا شويه، وال championnat باينه، ال championnat ديتوها، اقسم بالله نحلف لك 90%، les matchs كاع مشريين، les matchs كاع مشريين. كي تشوف الماتش تاع البارح قسما بالله ما عندكم joueur يصلح، ومولوديه CRB بشوية برك هكا شوية les joueurs كلاوكم بالون يا كلاوكم بالون، ما كاش كاع هكذا. l'essentiel CRB مبروك عليكم، والعام الجاي ان شاء الله نتلاقوا. سلام.